تبكيش ما تبكيش دا مكتوبي قانسة طال غيابك يا غزالي وغيرها. هي أغاني حبيناها من أداء الفنان الشاب حسني، سمعناه وما زلنا نسمعوه الدرك وحبيناها كيفاه ما نقدوش ما نحبوهاش، وهي من أداء ملك الراي العاطفي. طال غيابك يا غزالي راكي طولتي في الغربة شديتي الحبها بالليلية. الشاب حسني هو فنان الأغنية العاطفية ويلقبوه بعندليب الراي الجزائري. اسمه الحقيقي هو حسني شقرون، زاد يوم 1 فيفري 1968 بحي الصديقية ولا قنبيطة. هو من عائلة فقيرة، باباه كان سودار وكان يحلم باش وليدو يولي ميدسان ولا افوكا، بصح حسني كان يحلم باش يولي نجم مشهور في كرة القدم، وكان يلعب البالون في فريق القسم الثاني من الدوري الجزائري في وهران. حبس بعد ما صرات له بليشير ودخل السبيطار، وفي هذه المدة كان يستمع لأغاني فريد الأطرش. هنا قرر باش يعتزل ويبدأ مشوار في الغنى وانضم لفرقة قادة ناوي، وغنى في العراس والسهرات اللي كانت تنظمها وهران، وبدأوا يسمعوا به سوختو كي أدى أغاني من التراث الجزائري كما أغنية يا ذاك المرسم عيد لي ما كان. تغنى حسني مشاكل الشباب وبالحب وربط هذا مشاكله الخاصة. 20 سنة بعد ما غاب حسني، السكسي اللي داره هو ما داره حتى واحد من بعد. تا 20 سبتمبر 1994 وقتيل الفنان ورحيل وخلى حزن كبير لدى فئة كبيرة من الناس اللي يسمعوه ويحبوه. فرقنا انا والله نسيت
انسان فالقهر اللي معاها سوفرين.